سعيد، السلام عليكم. الله يتعالى. ولا ما وصلكش تناسب. شوف. الراجل يا خويا. بلاتي، شوف، انا غادي نوقف غير هنايا حدا ندير واحد السيجاره. لا، حيت راه ونسمع. سير دير السيجارة ديالك، حنا غنديرو شوية ديال الشغب باش ترجع شي حوايج خصك تشوفهم بعينك. صافي، OK، سير. ايوا كاع المشاهدين، المهم الاستاذ مشى. ايوا الخبر يا الخوت يخص حفيظ الدراجي. حفيظ الدراجي جوج بنت اختو الماسونه بشاب مغربي وتم الزواج في الجزائر العاصمة. ايوا يا حفيظ، مبروك عليك، وبنت اختك ها حنا جوجناها ليك. ولكن المهم في هادشي هذا كامل ماشي انه تزوج بها، لا لا لا، المشكلة هي في الخريطة ديال المغرب في العرس ديال بنت خت حفيظ الدراجي في الجزائر العاصمه. كل شيء على الخريطه. بلاتي، حنا عندنا كل شيء بالدليل وبالصور. هذه الماشطه مولات la page اللي دارت تنقافت العروسه، قالت لك: لي شرف التقيت بخالي العروس، الله يبارك. والله الا خبر صحيح. تا سعيد، واش حنا واش نرجس غتجيب خبر غلط؟ المهم انا غنوريك العريس والعروسه. هذا العريس يوسف المغربي والعروسه مريم بنت خت حفيظ الدراجي. ما شاء الله ما شاء الله، بجوجهم باكس، ما شاء الله. ودابا نوريك واحد التصويره مهمة سعيد، هذه هي كل شيء. هذه في الدخلة ديال القاعة الافراح، شتي الخريطة المغرب سعيد؟ يا سلام. كاملة مكمله. يا جدك. وحفيظ كان حاضر في العرس. يعني دخل شاف هذيك. وفي Alger، العرس راه ماشي في المغرب، في Alger. يعني دابا الجزائر العاصمه. دابا اش غيديروا مع حفيظ تما؟ اش غيدير مع شنقريحه؟ داكشي اللي كنسول. والقياطن والعجاج والعشرة اللي بيناتهم سعيد، كي غيديروا؟ يعني نزيد نشوف كاين وحده مزوميه اكثر. هذه من story ديال الماشطه. يوسف حداها الراية هذا الخريطة ديال المغرب، ومريم حداها الخريطة ديال الخسائر. يوسف مريم، والله الا بصح. سعيد، واش دابا انا غنجيب لك ال dossier ماشي هو هذاك؟ لطيفة لطيفة لطيفه. والعرس كان نهار 24 شهر 2. يعني يلا 3 ايام ولا 4 ايام. كيسولوا شنو واقع، عاودي لهم l'affaire من الاولى نرجس، كاين الاخوان اللي عاد دخلوا. المهم حفيظ الدراجي اللي هو هذا. لا، عارفينه دابا، غير خلي ديك الخريطة. خلي الخريطة واخا. كنت باغا ندير لهم المسلسل. حفيظ الدراجي بنت اختو تزوجت، هي اختو في فرنسا، هذه بنتها تزوجت بشاب مغربي يدعى يوسف، وداروا العرس في الجزائر العاصمة بحضور خالها حفيظ الدراجي. وفي الدخلة دايرين هاد اللعيبة ديال الضيافة bienvenue au mariage، ودايرين مريم ويوسف والخريطة ديال بلاد مريم والخريطة ديال بلاد يوسف. وفين هادشي؟ في Alger. في القاعة تاع الحفلات في الجزائر. او في الجزائر العاصمة. بلاتي نزيد ناكد ليهم ان راه هادشي في الجزائر العاصمة باش ما يقولكش راه في المروك برك برك. هذيك الزيارة مغربية؟ لا، ديالهم، وما راه حطوا les détails. ها هذه صوره ديال العريس والعروسه، راه داك المسمار الميده ديالهم ديال مقام الشهيد راه هو لهيه، يعني ما كذبناش. انا سعيد، انا راه درت l'enquête. راه 3 ايام وحنا كنفيريفيو ونتاكدوا. بلاتي. فينا هي النقافه؟ بلاتي، ها هي، نرجعوا للنقافه مع ها هي، هذه هي النقافه، هذه النقافه اللي قادات لهم، حطات story وطاقات خل العروسه. هادشي كامل منشور عند هاد النقافه، ياك؟ عند النقافه، اللي كتسمى عندهم هما الماشطه. ماشطه. والخريطه راه سعيد، كلشي فيديو. هادي بلاتي، هادي راه كاين في الفيديو اللي حطو ديال العرس. انا مسكرينيا هادي من story ديال الماشطه، وكاين في الفيديو اللي حطات العروسة ديال العرس. ودابا هنا ما وضعوا الدراجي. ودابا يا ربي هذاك الولد يخرج من تما سالم بعدا. لا، تا هو فرنسا، راه يكونوا مشاو، ما عرفتش. المهم هما 24، انا مكتوب 24 في الشهر العرس، راه في هاد العيبه اللي حاطين مكتوبة le 24 2 2024. الا كانوا مازال ما مشاو، المهم خصو يمشي بحالو دغيا. والله راه كيلفقوا. شتي واحد اليوتيوبر مغربية لفقوا لها شي تهمه تما وشدوها. اه لا، هذيك سعيد راه باها، امها جزائرية ولا باها جزائري. المهم هما واخا يكون فيك غير النص ديال العرق ديال المغرب يشدوك. المهم هي عندها هذيك اصلا عائلتها عندها نص د عائلتها جزائري، غالبا باها اللي algérien. سعيد خويا، دابا حنا هنا المشكلة هي في حفيظ الدراجي، الوضع ديالو مع شنقريحه كيفاش غادي يكون؟ لا صافي، غادي يوقع عاود، غادي يدخلوه في الخانة السوداء عاود. كانوا موجدين يعطيو له رئيس ديال الجزائر، دابا صافي. والله قدرنا على فعل الخير، راه ما كان عارفه حتى واحد، غير شي وحدين قلال كتبوا في التعاليق راه خالها، وحنا نمشيو نبداو نقلبوا. تبارك الله عليك، خدمة هذا مميزه. ما كان. يلا انا غنزل سعيد. شكرا شكرا، تحياتي لك، تحياتي لك.